واحد الغلط كيديروه بزاف ديال الناس هو انهم كيهضروا بزاف على شنو باغيين يديروا. المشكل ماشي غير في الناس، المشكل حتى في دماغك. ملي كتقول للناس انا غادي نبدا مشروع ولا غادي نبدل حياتي، دماغك كيتفاعل مع هذا الكلام بحال الا هذا الانجاز وقع فعلا. كيطلق واحد الاحساس بالرضا، وداك الاحساس كيهبط العزيمة ديالك بلا ما تحس. يعني قبل ما تخدم كتحس براسك نجحتي، ومن بعد ما كتجي وقت الخدمة الحقيقية كتلقى راسك ثقيل، ما عندكش نفس الطاقة اللي كانت عندك في الاول. وفوق هادشي كامل كاين واحد العامل اخر اخطر، الناس. ماشي كلشي اللي كتهضر معاه باغي لك الخير، كاين اللي كيضحك عليك، كاين اللي غادي يحبطك، وكاين اللي غادي يزرع في دماغك الشك. كتسمع صعيبة راك ما غاديش تنجح، راك كتغامر، وحتى الا ما كانوش باغيين لك الشر كلامهم كيأثر وكيخليك تشك في القرارات ديالك. اذا الا استرتي الفكرة وخدمتي عليها بوحدك خطوة بخطوة حتى يبداو يبانوا لك نتائج صغار، غادي تبقى مركز وغادي تكمل. تقدر تعتبر اي حاجة بغيتي ديرها بحال شكل بذرة، الا خرجتيها من التربة للهواء بكري غادي تنشف وما غاديش تكبر. الا خبيتيها في التراب مزيان وسقيتيها وتهليتي فيها وخدمتي عليها مزيان غادي تكبر وغادي تولي نبته زوينة وغادي تعطيك نتيجة اللي زوينة.